حاجة في تونس خايبة برشا، وبرشا مواطنين متذمرين منها. إيه، مازالت حاجة باهيه في تونس. هي تونس ولات صحراء كحلة تو. باهي. فماش حاجة باهيه. الحاجة الخايبة اللي في تونس هذوما حاجة خايبة من الخايبين الكل. من الخايبين الكل. زوز من الناس راكبين في كرهبه تاع شنقال، تعجبهم كرهبه يهزوها ويمشيوا. والله حتى انا بعت الفراري والبي ام نتاعي واللامبورغيني والبوغاتي حاسيلو باش وليت نمشي على ساق على الفاست الشنقال، فهمت؟ ما هو كلها تاكل كلها تسقى، دولة نتاع فساد. تصور انت معناتها كنا نجروا على الخبز، تو ولينا نجروا على الخبز والفارينه والسميد والسكر وكل شيء، معناتها ثماش حاجة ما عادش نجريو عليها. سي البلاد ولينا في غابه، اللي عنده شوية pouvoir صاحبي ياكل صاحبي، فهمت؟ كان عندك 200,000 200 فرنك وليت نخبي فيهم، حتى الدخان تعدى قدام حاكم نحطه في اللباس الداخلي. سي كلونا ماكله معناتها. السلطات هذايا يا ودي عيش بحرك، عيش بحرك معناتها. تجاتو في كنبة هو تصح عليا. خلينا نحكي لك من الاخر، انا تونس الجمهورية ما دورتهاش، حاسيلو نبحر في حلق الواد والبحر يحتو بالمرقه، وتلقى حاجة كي فوضى البشرية تقول احنا تتعدى وكذا، لا نعرف سوسة لا حمامات لا حتى شيء. جاتو في كرهبه باين عليه لاباس عليه هو معناتها. انا خايف ينحوا لي السباد الشنقال، وليت هارب بالسباد. انا نحكي لك رانا نعيشوا في دولة سيء، مشات دولتنا سيء قفار، قاعدين اسمعني نستنوا في اثيوبيا اللي كنا بعثوا لها في المقدونه بتبعث لنا السميد والمقدونه كيف كيف. خاطر صاحبي شعب ساكت يستاهل، تهزت له كرهبته وما تكلمش على حقه، اللي تهز له حاجة وتصيبك يستاهل، الساكت على الحق شيطان اخس. والله انا واحد من الناس نحب نوصل سؤال للمسؤولين بركة، نقول ما تحبوا العباد تقدسلكم، اللي عنده pouvoir سواء بوليس سواء شنقال، ساعات حتى sécurité في boîte يولي يدز عليك في كتاف. راهو كان انت اليوم قوي غدا ربي يبعثك ما اقوى منه، راه القوة كان لله. كان جيت انت قوي راك ما تمرضش وعادي تطيح صحتك. اما نحب نقول للمسؤولين بالله ها ثبتوا في، ثبتوا في. باهي لازم يثبتوا فيك، خاطر المرة الجاية تبدل بطاقة التعريف ما عادش يبدلوا لك. الانسان اللي يموت في صلاة الميت لا يركعوا له لا يسجدوا له، عليه خاطر ما نركعوا نجدوا كان لله سبحانه وتعالى. راه ثم حد قوي بعد رب. انا يهز لي كرهبتي يظلمني بوليس ما ناخوش حقي، نعرف لهنا اول حاجة معناتها في المحكمة نتاع الارض باش ناخذ مع في السماء، ما قبل السماء باش نلبسها له خويا من الاخر. خويا اللي تعدى عليا راهو كبوليس ولا خاطر اسمعني كان باش نحترمك راه مش على ال grade، راهو على تربيتك واخلاقك. انا عامل نظافة متربي نحترمه خويا، وبوليس باش يجيبها واحد فكرون وزوز نجوم وقفني في كيسته يسب لي امي اللي جابتني واللي حبلت بيا، سب له ميمه صاحبي نسب له الاميمات نتاعو الكل، واللي هز الشنقيل انا كذبت نفسوا العجالي نتاع الشنقيل. فما برشا عباد تتذمر من انه الشنقيل ما عادش ولا الشنقيل يهز كرهبه بركة، ولا فما برشا ضرر يصير للكرهبه خاصة في ال pare-chocs. معناها ساعات تشوف الشنقيل متعدي يلقى مثلا مرسيدس ولا حاجة ما يمسهاش، يلقى ال 106 نتاعك انت اللي انت تملك 106 يهز. اول حاجة نحمد ربي مش من البرشا ما عنديش كرهبه جيت زوال، كان لميت البلاستيك بالله البرويطه بنحطها في بلاصة عملوا لها شنقال ولا هزوها. هذاكم stage هم برشا اللي عدوا stage عندهم يقراو دعاء الشر، كيفاش يدعيوا عليك ويهزوا يديهم للعال ويزموا يقبل. primo ذاك دعاء الشر في مكتوبة، مع عباد تقول يا ربي الاعمال عليك وهو صاحبي يلوج على دعاء الشر. لا يرحم واحد مسكين بالله، واحد طفل صغير مسكين يخدم على روحه ويهز واحدة يبيع فيها ما نعرفش فيهاش هذيك، خاطر انا بال لونجي اللي تشربوا ما نعرفهمش، حتى طفله ما خلصت عليها ستونار نعرف السوم يجي يفكوها له. دولة ظلم راه هذا ظلم، خاطر نحن الشعب جبان ما يتكلم حق حد على حقه. كسر لي كذبته نكسر له كذبته، ما لغة شميته تو يسامحني، تو لغة شميته اللي عند هو شنقال ما يعرفش هذاك مخاه من leasing مازال تاكله في لحمه، ولا ذاك نتاع شركة باش يطرد على الخدمة يهز، فهمت؟ تلقى راسه مربع هو اول حاجة نتاع الشنقيل ازرق من الشمس نهار كامل هو يلب على يلقاش فرصة باش ياكلها، وفي الاخر يبقى حد على الشر يا خويا. وهذاك هما هذه خلينا نحكي لك، نحن ربي سبحانه ان شاء الله يا ربي يخزلنا على الصبر صابرينه في تونس. نحن صبرنا اكثر من موسى وقوم موسى وقوم عاد. ابتلاء تونس، شفتوا اللي جيل تونس. امي انا كي وريتني تصويره وانا صغيرة فهمت الحكاية، كفنيني في واحدة بيض، تولدت ميت انا. فالبلاد هذيا ميت، عباد ما عادش تخاف ربي، معاش ربي سبحانه وعظمته الوحيد صاحبي اللي يسجدوا له. انت مهما يكون معناتها ما ثم حد خير من الرسول صلى الله عليه وسلم، نبي هذه الامة تخلقت الكون على خاطر متواضع. يجيك زوز نجوم ولا بوليس اجي هنا، ساعات يسالني ايش تعمل هنا يا دي تونسي يا معلم، ايش نعمل في بلادي انا؟ احكي لي انا سؤال غبي نتاع تحب امه تتسب في ثنيه وكاهو. انا تونسي نحوس وين نحب، زوالي فقير، ما عندكش حق باش تحقن عليه. ولت الدنيا بالمظاهر، كان نحط حتى بيامي يوقفني حد نحكي لك. وكي نبدا يعلم بيا ربي معناتها تحق، خاطر بلاد حقره، بلاد الحقره مش الشعب. والله الشعب عمره ما كان حقار. هاني انا خويا هاي يدي الحمد لله، ناس برويت نلم البلاستيك خويا. الشعب يسخف يقول لك شباب خويا يخدم على روحه، ولا يسخفوا عليك ويدعوا لك يا رب ان شاء الله يحلك في وجهك. يجي شوية pouvoir. انا عندي صاحبي دخل في الحاكم السلام، ولا خايف نقول له السلام يعديها لي السلام في قضية سلام في الطريق العام، ودباك تسلم عليه دي ولا يمشي ببزيزله بصدره حاشاك، ولا يسامحوني على الكلمة. حسيته ولا انثى، انا وليت اشتقتني بالتفاح، ولا يمشي بصدره راسه الفوق، يلي باش نغني له يلي عيونك، يلي عيونك في السماء وانت قادرك في الخراء، هما قدرنا في الخراء. شفتوا اللي تسلط على العبياد، والله تتسلط عليه ماته وبنته، والله العظيم ما يموت اخي بموته مشنع. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء يا اخوي، وارحموا من في الارض يرحم. سامحني، راهو ال pouvoir يغلط. شفت، سامحني، شفت اللي تغاو ربي سبحانه ال pouvoir نمرود ولا فرعون. ما نحن القرآن هذيك عبرة. اعتبر انت فرعون وينه اقوى جبروت غرق في الماء، معناتها عيط يا موسى يا موسى، كان عيط يا ربي راهو ناخذه. هو مازال ما يعرفوش ربي، يعبدوا المال ولا يعبدوا الفلوس، ريكتو سايله على الفلوس، عادي يبيع بدن ماتو، عادي تجي واحد حاشو بماتو ولا بنته توريه الفلوس هكاي وينبح يلسح لك صباط يقول لك هزه. اللي يخاف ربي ما يضرش الزوال يا خويا. انا واحد من الناس راني نقولها لك، شوف كان باش تغرب بدنك هذاك باش تمرض وتموت، وما يدوم كان ربي. كنا باش نلبسوا الكفن خويا، وكنا باش ناخذوا قدام ربي حفاة عورات، ثماش حاجة اقوى من ربي. انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون. ابليس خرج خاطو متكبر، يا ودي تواضعوا، يا ودي نحامد على الشر يا ولد، نحود على الشر يا ودي بوليس احترم. كي جيت هنتلني انا باش نسكت لك راجل، انت خير مني، معناتها انت خرجتك امراة وانا خرجتني كلبه. ماكو انت عابد. انا كان عملت حاجة زايدة احكي معايا كيك، اش معناتها انا هابط لتونس لوسط بلاد خويا خاطر زوالي ولا ما عنديش، تجي تقول لي ايش تعمل لهنا وتهبط واحدة منير لهنا وجو منفوخ كما قال بلتي خويا احترمها يحياه. دولة التلحيس هذاي علاش قوية وعلينا نساء ولا ناثي، وعلاش اقوى دولة نتاع تليق؟ ما من التلحيس. عندنا برشا تلحيس في تونس. هذيك سهلة، كان جا واحد يعرف اش معناتها قيمته، اش معناتها كلمة راجل، كلمة راجل حاجة كبيرة برشا، معناتها الرجال قوامون على النساء. علاش؟ خاطر يعرف شنو هي قيمة الراجل ويعرف القهرة نتاع الراجل. أنت تقهر الراجل عادي تبكيه، راني نبكي أنا بالمواصل وصلت تظلمت ضربت بوليس خويا، هو civil في الحومة ضربته دفعت خاطر ما تتسبش أمي، ما يتسبش بابا الله يرحمه، هذاكم جابوني تعبوا عليه، خاطر ربي وصانا بالضايط ربي والضايط ربي والوالدين، ما قالش ضايط الحاكم. يجيك يقول لك تبع الحاكم ولا شنو، ما نعرفش عباد تفتي كما قال. اما القران قال وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسان. بوليس يتعدى عليك انا نشوفه عبد قبل القراد، تحب تزوني الحبس؟ الحبس راهو كان جاي يدوم راه ما عملوش فيه جبانه، ومانيش عظمه باش نتكسر. وانا اخر حاجة نخاف منها الموت. déjà ماشي لهم يقص الراس كان ربي، كان صارتني حاجة راه بقدر ربي، حتى حد ما كانت سلطة. كان كل انسان يخزر اللي ثم ربي يراقب فيه، راه تو صاحبي ما يعملش الزيت، اما ذاك عملتهم الفلوس. نعطيك مثلا اللي تعبت في الشواطئ، تو تشوفوا فيه الشواطئ ما يشوفوش الشيطان. صحيح ولا؟ يجيك ساعات بالله نحب نجاوب ايجابي، يجيك واحد في التلفزة يقول لك ربي اللي تعبت فيه وينه؟ نسالك سؤال بالله، انت تشوف الروح نتاعك؟ ما تراهاش. ربي عطانا، اما ترى ربي في خلقه في تنظيمه. معناتها انا كي نحب نوصلها لهادي زعيم، انا كي نجي نحكي لك يا هادي بالله نسب ولا ممنوع؟ يا هادي الديوث، خاطر نعرف كيش تقتيني، نعرف كي يرحم عمي. انا كان نحكي القصة نقول لك راني ريت شجرة تقصت وحدها وتنجرت وحدها وولت فلوكه وحدها ولا تمشي في الماء وحدها، باش تصدقني؟ ما بالطبيعة مخك المزمر باش يقول لك ليه. ما شكون اللي صاير في الكون الليل والنهار يا بهيم؟ ربي خلق الذكر والانثى في الكائنات الكل، افي انفسكم افلا تنظرون. انت تمن بالجن وما تراهوش، ربي اعطاك عين، اما عين محددة، اما كي تعمل الباهي وتعمل خير نهار القيامة شوف ان شاء الله تشوف. وبالله للاعلام سيبونا الدين، راني انا واحد من الناس نولي ارهابي، اعقل مني ما فماش، اعقل مانيش ديوثك. انت تجي تسبني تجبد لي ديني في التلفزة وما نقدركش خاطر انت صحافي، وراني انا قادر نشد الحبس على اي حاجة ما نشدش عليها الحبس، اما اللي مسني في ديني راني مسلم. وهذه العلمانية خلوها، خاطر حتى الملحد يعرف اللي ثم ربي، اما هو يا مثلي هاك المثليين خاطر القران ما يساعدوش، لا هو يحب يعيش بالرباء معناتها، لا يحب يعيش في الاحرام، اما سايبوا الدين ربي.